بسم الله الرحمن الرحيم. في بداية أشكر جريدة صرخة على هذا الحضور بمقر جماعة إنزغان اليوم السبت 27 يونيو 2020 لمتابعة تداعيات و مراحل ديال كوفيد 19 أو كورونا. شكرا لكم على هذا الحضور وشكرا لكم على الاهتمام بجماعة إنزغان وبباقي الجماعات الترابية، وكذلك على المجهود اللي كتبذلوه كصحافة محلية بتراب عمالة إنزغان. بالنسبة لنا في جماعة إنزغان بطبيعة الحال كغيرها من الجماعات كان التعامل مع هذه الجائحة خلال هذه المرحلة ديال مارس يونيو تعاملا استثنائيا، وكنبغي في البدايه باش نشكر كل العاملين خلال هذه المرحله اللي ابان الشعب المغربي فيها بكل فئاته مسؤولين ومواطنين عن قدره كبيره على التلاحم، قدره كبيره على التعاون، واستطعنا فعلا باش نحقق واحد الملحمه كبيره خلال هذه المرحله اللي كانت موضوع اشاده الجميع في الداخل وفي الخارج، وبالتالي كنوه بجهود الجميع باش ما نعاود نذكر جميع الفئات كل المساهمين في التخفيف من تداعيات هذه الجائحة، سواء التداعيات الاجتماعية والاقتصادية والاجتماعيه كذلك، المختلف الصحيه كذلك، مختلف التداعيات على مستوى الوطني. واخص بالذكر المبادره الملكيه اللي كان صاحب الجلاله حفظه الله كان مشرف مباشر على كل الاجراءات، تقريبا حوالي 540 اجراء للدار. كذلك الحكومه، مختلف الاطر ديال الدوله والمنتخبين وكل المصالح والمواطنين، الجميع ساهم في تجاوز هذه الازمه في هذه المرحلة بأقل الأضرار، والحمد لله الحياة راه تعود بشكل طبيعي من خلال القرارات اللي دارتها الحكومة الأخيرة ديال رفع الحجر الصحي واستثناء بعض الأقاليم، 4 ديال الأقاليم. ولكن نأكد في البداية بأنه الفيروس راه باقي موجود، باقي كاين، والدليل على ذلك الأرقام اللي كنسمعوها إلى حدود اليوم، وبالتالي الاحتياطات والإجراءات الاحترازية ضروري أننا نتخذها، وأن الفيروس راه مازال كاين. بالنسبة لنا في إنزغان، جماعة إنزغان كغيرها من الجماعات كما قلت، أول إجراء بطبيعة الحال درناه في مارس، بداية مارس، هو على مستوى الداخلي ديال مقر الجماعة، حيث مكننا واحد العدد من الموظفين من رخص استثنائية للتغيب، لأنه ما يمكنش يكون واحد العدد كبير من الموظفين، والاكتفاء بحد أدنى لضمان الخدمات الرئيسية للمرتفقين والمواطنين، خصوصا المصالح اللي عندها علاقة بأولا المكتب الصحي الجماعي، الشرطة الإدارية، المستودع الجماعي، الحالة المدنية، ومختلف المرافق ديال الجماعة، المصالح ديال المالية اللي كان خاص بأداء مستحقات المقاولات خلال هذه الجائحة. بطبيعة الحال هذه مناسبة باش نشكر المنتخبين ديال الجماعة ديال إنزغان، أعضاء وأنوابا وأعضاء، وكذلك الموظفين جميع الأطر اللي كانوا اشتغلوا خلال هذه المرحلة بروح وطنية عالية، بعضهم يضحي بصحته، يضحي بوقته، بجهده، وربما حتى بأبنائه، من أجل أن يحقق أو أن يرتاح المواطن اللي بسببه نحن جميعا هنا. ثم كذلك درنا واحد الإجراء ديال التحويل في الميزانية ديال واحد 100 مليون سنتيم اللي خصصناه أساسا للجوانب الصحية، سواء المكتب الصحي الجماعي، المواد ديال التعقيم وغيرها من المواد، ثم كذلك نسقنا مع المندوبية الإقليمية لوزارة الصحة، وكذلك المستشفى الإقليمي، ومع السيد العامل، لأن كانت واحد العدد ديال التدخلات باش ما يكونش تكرار ديال التدخلات فيما يتعلق بهذا الجانب الصحي. والحمد لله هذوك الحاجيات اللي محتاجها المستشفى فيما يتعلق بهذه القضية ديال تجاوز هذه الأزمة والتداعيات ديالها المستقبل، لأن راه مازال كاينه المبلغ ديال 100 مليون سنتيم. ثم كذلك انسجاما مع روح التضامن الوطني بعد إحداث صندوق مواجهة تداعيات كورونا كوفيد 19، ساهم أعضاء المجلس الجماعي رئيسا ونوابا ورؤساء اللجان والنواب ديالهم كاع اللي كيتلقى شي تعويض، ساهم بمساهمة شهر مارس الماضي في صندوق مقاومة آثار هذه الجائحة.
ثم كذلك يعني كان درنا واحد العدد ديال التدابير على مستوى الاداره فيما يتعلق يعني زياره الجماعه من خلال توفير واحد العدد ديال المواد ديال التعقيم. ثم كذلك على مستوى الخارجي بالتنسيق مع السلطه المحليه والاقليميه درنا واحد العدد، يعني خصوصا لجنه اليقظه الاقتصاديه الاقليميه، درنا واحد العدد ديال الاجراءات والتدابير والقرارات اللي وقعوا من رئيس المجلس الجماعي، منها اولا اغلاق واحد العدد ديال الاسواق اللي كان فيها الحركه كبيره وقد تؤثر او يعني تساهم في نشر هذا الفيروس، وعلى راسها واحد العدد كبير من اجنحه ديال سوق الثلاثاء اللي كنعرفوا انه مرفق كبير، وخلينا فقط الجناح اللي فيه المواد الغذائيه. غلقنا السوق اليومي وخلينا كذلك الجناح اللي فيه المواد الغذائيه. في مرحله اخرى غلقنا سوق الدجاج، سوق المواشي، يعني واحد العدد ديال المرافق. غلقنا كذلك بقرار وكذلك بالتنسيق مع لجنه اليقظه الاقتصاديه المنافذ الداخليه بقرارات ديال السير والجولان ديال رئيس المجلس الجماعي، القناطير اللي هي مؤديه الى انزكان، خصوصا القنطرتين والمدخل الرئيسي اللي من اكادير، باش يكون عندنا ممر واحد يعني اللي هو اللي كيدخل المدينه باش ما يكونش واحد الحركه داخل المدينه. ثم كذلك المساهمه في سواء رئيس المجلس ولا الاعضاء ديال المجلس في مساهمات تحسيسيه لترشيد المواطنين الى ضروره التزام الحظر الصحي وعدم الخروج الا للضروره القصوى. ثم كذلك اتخاذ تدابير فيما يتعلق بتحديد مواقيت او توقيت افتتاح واغلاق المحلات التجاريه بالمدينه، خصوصا المحلات اللي عندها علاقه بالصحه ديال المواطنين كالمواد الغذائيه والمطهرات والصيدليات وغيرها من المرافق. اذا باختصار جماعه انزكان. ثم كذلك المصالح ديال الجماعه اللي عندها علاقه اساسيه بالخدمات الاساسيه للمواطنين كانت تشتغل، لانه تطرح الان السؤال ديال المنتخب. شنو المنتخب؟ راه خدام وفق القانون، وفق يعني المساطر والقوانين المؤطره لاشتغال المنتخب. الاناره العموميه كانت بطبيعه الحال من بين الامور الاساسيه باش القوات الامنيه دير شغلها، والحمد لله لم تتوقف. عندنا كما قلت الشرطه الاداريه في تنظيم ويعني منع اي تجاوز للقرارات المتخذه، سواء المتخذه على المستوى الوطني او على المستوى الاقليمي او على المستوى المحلي. كانت الشرطه الاداريه الجماعيه تشتغل يوميا. ثم كذلك بطبيعه الحال المكتب الصحي الجماعي من خلال عمليات ديال التعقيم اللي تدارت، يعني تقريبا نقول لك بدينا نهار 16 مارس 2020، هذه تقريبا 3 شهور عمليه التعقيم ديال اولا المرافق الاداريه ديال الجماعه وديال مختلف الادارات المتواجده بالتراب ديال جماعه انزكان. ثم كذلك الحافلات في مرحله ثانيه، تاكسيات وسائل النقل العموميه، التاكسيات الصغيره والكبيره. ثم بعد ذلك انتقلنا للاحياء والشوارع الكبيره ديال المدينه، يعني واحد العمل كبير اللي داخل بطبيعه الحال في الاختصاص ديال الجماعه. ولكن هذا الاختصاص ديال الجماعه راه كيتكامل مع اختصاص مختلف المسؤولين الاخرين، سواء رجال الاداره الترابيه مشكورين، القوات المساعده مشكوره، القوات الامنيه، الامن الوطني مشكورين. بطبيعه احنا ما عندناش الدرك، ولكن الدرك الملكي راه خدام كذلك في الجماعات اللي هو فيها. ثم الوقايه المدنيه، الاطباء والممرضين، رجال التعليم ونساء التعليم، التجار. مثلا سوق الجمله، نقول لك سوق الجمله كان خدام صحيح، نقصت يعني الكميات ديال الخضر والفواكه اللي كتدخل، لانه المطاعم والمقاهي ما خداماش، ولكن الخضر كانت متوفره في المنازل، لانه السوق درنا قرار خصو يخدم. واخا كان اشكال عندنا وكنا خايفين لانه كتلقى واحد العدد الاف من البشر في هذا السوق، ولكن رغم ذلك قلنا خصو يبقى خدام. سوق السمك باقي خدام، ونقول لك حتى سوق الدجاج ما سدينا حتى الافريل، حتى وقعت لنا واحد البؤره مجاوره للسوق، واحد التجمع كبير. قلنا بالتنسيق مع لجنه اليقظه الاقتصاديه خص هذاك السوق نسدوه، ما يمكنش باش ما تكونش عندنا بؤره يعني الاقتصادي. اذا كل ما له علاقه باختصاص الجماعات الترابيه ديال انزكان، الحمد لله واخا هذا الوقت كان استثناء، راه اشتغلنا فيه بكل قوه كما قلت، سواء منتخبين واطر ديال الجماعه، وبالتنسيق التام والتعاون التام مع كل الفاعلين وعلى راسهم الاداره الترابيه. بطبيعه الحال بعد ما يعني ترفع، هذا غير رفع تدريجي، راه مازال ما ترفعش كليا الحجر الصحي، وكما قلت بانه هذه المرحله ديال حاله الطوارئ الصحيه مؤطره بقانون، كان مرسوم قانون بعد ولا قانون، ثم بمراسيم
يعني المرسوم الاخير اللي صدقت عليه الحكومه راه مدد حاله الطوارئ الصحيه الى 10 يوليوز وخفف الاجراءات الاحترازيه. وبطبيعه الحال عندنا واحد العدد ديال التدابير اللي يعني كنديروها على مستوى جماعه انسكان بناء على هذا المرسوم الجديد والبلاغ المشترك ديال وزاره الصحه ووزاره الداخليه ومختلف البلاغات اللي كتجي فيما بعد ديال، لان كما قلت بالنسبه للدول كلها على الصعيد العالمي تدبير الحاله الطوارئ بصفه عامه وصفه يعني حاله الطوارئ الصحيه بصفه خاصه تدبر بشكل مركزي الى حدود اللحظه. ما عندناش يعني كاين اليات جهويه من خلال لجنه يعني اليقظه الاقتصاديه الجهويه اللي كترأسها السيد الوالي، كاين لجنه اليقظه على مستوى الاقليمي اللي كترأسها السيد العامل، وكذلك عندنا حنا على مستوى المحلي يعني اللجان المحليه اللي كتنسق باش لمختلف التدابير المتعلقه بما بعد الرفع التدريجي للحجر الصحي واخذ الاحتياطات اللازمه. وبالتالي على هذا المستوى يعني درنا واحد المجموعه من الاجتماعات ودرنا مختلف واحد العدد من التدابير. اولا على مستوى المحطه الطرقيه ديال المسافرين اللي هو واحد المرفق كبير بالنسبه للجماعه ديال انسكان، بعد ما جا البلاغ اللي قال بانه غتبدا الحركه ديال نقل المسافرين بين المدن من يعني يوم 25 يوم الخميس الماضي، درنا واحد السلسله من الاجتماعات يعني ترأس السيد رئيس الدائره مشكورا بحضور المهنيين ومختلف القطاعات خصوصا ممثلي وزاره النقل والمراقبه الطرقيه والمهنيين ديال النقل، واتخذنا واحد العدد ديال الاجراءات بناء على دفتر شروط والتحملات الذي اصدرته وزاره النقل بهذا الخصوص. وضمنا المحطه الطرقيه واتخذنا واحد العدد ديال التدابير ونسيت المصالح الامنيه كذلك والقوات المساعده مشكوره حتى هي حاضره معنا في هذه الاجتماعات ومصالح ديال العماله خصوصا المصلحه ديال الشؤون الاقتصاديه، ودرنا واحد العدد ديال التدابير ونزلناها على ارض الواقع ابتداء من يوم الثلاثاء. غيكون الافتتاح النهار الخميس، حنا نهار الثلاث كنا جاهزين، الاربعاء كنا عاوتاني في الصباح يوم 24 يونيو درنا ما تبقى من التدابير. صحيح لقينا يعني تصادفنا بان هناك اشكال وطني بين النقابات ديال النقل والوزاره، كان حوار وطبيعه الحال راك تكونوا تبعتوه يعني في وسائل الاعلام العموميه. اذا اولا هذه القضيه هذه ديال المحطه الطرقيه واللي بدات بشكل تدريجي. الجماعه ديال انسكان يعني مكلفه بتعقيم هذه الحافلات واعطاء شواهد بناء على دفتر التحملات ديال تعقيم الشاحنات. وفرنا كذلك يعني واحد العدد ديال الاليات على مستوى التنظيم على مستوى داخل المحطه الطرقيه، يعني اجراءات مهمه دائما في اطار اجراءات التخفيف ديال الحجر الصحي والتباعد الاجتماعي. على مستوى المرافق الجماعيه بطبيعه الحال اللي كانت تغلقت بقرارات ديال رئيس المجلس الجماعي، سواء ما يتعلق كما قلت بالاسواق او ما يتعلق بالملاعب او ما يتعلق بالقاعات الرياضيه وما يتعلق بالقاعات ديال يعني مختلف المرافق ديال الجماعه، راه بدينا كنفتحوها بشكل تدريجي. دابا سوق الثلاثاء نموذجا، وهنا كنتوجه بالشكر خاص للسلطه المحليه وشكر خاص للقوات المساعده وشكر خاص للسلطات الامنيه اللي تعاونات في اطار لجنه مختلطه مع الجماعه الترابيه باش نضمن هذا السوق اللي كانت فيه واحد الفوضى وما يمكنش نفتحوه بهذيك الفوضى اللي كانت، لا يمكن في ظل هذه الظروف ديال كورونا. واليوم الحمد لله يحق لنا جميعا كفاعلين وكمدبرين ديال هذه الرقعات الجغرافيه الترابيه باش نفتخروا بالعمل اللي دار. سوق ثلاث الان المرتفق او يعني الزبون يمكن ان يدخل الى السوق بشكل يعني يرتاح ويتقدى وما كاينش زحام، ما كاين حتى شي حاجه. ثم كذلك على مستوى مختلف الاسواق الاخرى، السوق اليومي، ثم كذلك القيساريات اللي كان فيها قرار مستقل ودابا راه تفتحات، ولكن بقات وحده مازال ما تفتحتش بلا ما نسميها لانها ما التزمتش بالاجراءات اللي اتفقنا عليها معهم في محضر رسمي. ثم كذلك يعني الملاعب الرياضيه غتفتح بشكل مؤقت وغيرها من المرافق ديال الجماعه. ثم كذلك عندنا هذه القضيه ديال الصفقات اللي كانت متوقفه. صحيح كما قلت لكم في البدايه انه درنا مجهود باش نسويو ونخلصوا المقاولات اللي كانت عندها مستحقات لفائدتها هنا في الجماعه خلال هذيك الفتره ديال الحجر الصحي باش نساهموا في يعني الدوره الاقتصاديه وهذوك المستخدمين ديال الشركات على الاقل يتخلصوا. اليوم راه الصفقات اللي كانت متوقفه راه بديناها، وكتلاحظوا بانه عندنا الحمد لله ثلاثه ديال الصفقات ديال ملاعب القرب. عندنا البافي اللي كانت توقف
راه هو بدا عندنا الصفقتين ديال الطرق فيها بعض يعني الامور اللي هي راه بديناها، فتح المسارات، يعني مختلف الاشغال. الصفقه ديال النظافه يعني تسلمنا التجهيزات اللي كاينه في فتره التحملات، واخا كان واحد شويه كما قلت تاثرنا بهذه الفتره ديال كوفيد 19، ولكن ان شاء الله في القريب في الايام المقبله غنعطيو الانطلاقه لهذه الصفقه هذه ديال النظافه، وغنتبعوا مختلف الاوراش اللي كانت متوقفه بسبب جائحه يعني كورونا. ثم كذلك على مستوى خدمات القرب يعني الاخرى من يعني الاناره، يعني المساحات الخضراء، الخدمات الاداريه مثلا الحاله المدنيه كانت توقفات القضيه ديال تسجيل العقود ازدياد جديده، راه بدات نهار 11 بمجرد رفع يعني الحجر الصحي، راه بدات نهار 11 والحمد لله العمليه راه مستمره لان كانت متوقفه. اقصد الزيادات يعني الزيادات اللي كانت يعني الولادات التي كانت في هذيك الفتره كانت متوقفه، الحمد لله اليوم راه غنبداوها. ثم كذلك الاعداد للدوره ديال يوليوز، لانه خلال فتره حاله الطوارئ الصحيه كانت مذكرات صادره بغض النظر عن النقاش القانوني والدستوري يعني المطروح يعني بعد صدور تلك المذكرات، سواء مذكرات ايقاف دورات ديال ماي للمجالس الجماعيه والدورات ديال يونيو لمجالس العمالات والمقاطعات، كان نقاش قانوني دستوري ومازال سيبقى يعني هذا النقاش. اليوم الحمد لله راه نعد لعقد دوره استثنائيه لتدارك جدول اعمال الدوره ديال ماي اللي ما تدارش، وقررنا باش نديروها ان شاء الله يوم الجمعه 17 يوليوز المقبل، وجدول الاعمال راه تعد وارسل الى الجهات او السلطات المراقبه الاداريه. ثم كذلك المجلس، على مستوى المجلس بدانا نشتغل بشكل حضوري، لان واحد العدد ديال اللقاءات كنا كنديروهم عن بعد مثلا المكتب، وواحد العدد ديال اللقاءات اليوم الحمد لله احتراما للاجراءات الاحترازيه المتخذه عندنا واحد القاعه كبيره بدينا كنديروا اللجان ديال المجلس الجماعي. ثم كذلك المكتب كان ينعقدوا عن بعد، الان ولينا كنعقدوه يعني حضوريا مع احترام يعني الاجراءات الاحترازيه ومختلف الاجراءات المتخذه، وبالتالي الحياه يعني بدات تعود الى اجهزه المجلس بعد توقف اضطراري اللي تنعرفوا جميعا الاسباب ديالو، ماشي توقف كلي ولكن توقف جزئي، لانه كما قلت الخدمات الرئيسيه راه مستمره. باختصار اقول بانه وكذلك فتحنا هذوك القناطر اللي كانت مسدوده، راه فتحناها في اليوم الموالي، يمكن نقول لك يوم الاربعاء في الليل راه تفتحت، ودرنا قرار بهذا الخصوص بالنسبه لفتح هذوك الممرات. الاسواق راه الحمد لله خدامه، لان ينزكان راه كتعرفوا ينزكان هي مدينه التجاره، مدينه الاسواق بامتياز، ما عندنا خيار. هذه سيتي فوكاسيون، هذا اختصاص ولا هويه ديال الاساسيه. صحيح حنا راه بدينا كنغيروا في هذه الهويه باش ما تبقاش بوحدها، لهذا توجهنا الى الرياضه، الى الثقافه والى مجالات اخرى داخل هذه الرقعه الجغرافيه، ما نبقوش مركزين فقط على التجاره. اذا باختصار هذه اهم الاجراءات اللي درناها، واكيد انه بالتنسيق كما قلت مع لجنه اليقظه الاقليميه، وكذلك السيد رئيس الدائره ومختلف الفاعلين، راه حنا فتحنا واحد العدد ديال الملفات اللي كنشتغلوا عليها. النموذج ديال بوجديك اللي بطبيعه الحال كانت فيه اتفاقيه، ودرنا جوج ديال اللقاءات خلال هذا الاسبوع باش يوم الاربعاء ويوم الامس صباح يوم الامس باش ننقلوا يعني الحمد لله العمران بناء اتفاقيه شراكه تمكنتنا من واحد العدد اللي هو جاهز من البقاع الارضيه، والباقي ديال البقاع راه في طور الانجاز على مستوى تجزئه التلعين، وبالتالي هذا الملف حتى هو اخذ الطريق ديالو. وهذا الملف اذا تفكر غيفكر لي واحد جوج ديال الاتفاقيات اللي هي متوقفه بسبب هذيك البنايات ديال 2011، جوج اتفاقيات، وحده فيها 4 مليار سنتيم، وحده فيها مليار يعني تقريبا 5 مليار مع وزاره البيئه ومع مختلف الفاعلين والمساهمين ديالنا، الى حررنا هذه المنطقه باش نهيئوا هذيك الجنبات ديال واد سوس اللي غيكون متنفس ليس فقط لمدينه زكان بل لاقليم زكان يتملول ولاكادير الكبير. كذلك على مستوى فتح واحد العدد ديال المسارات، على مستوى البرمجه ديال الميزانيه، لانه ايضا الميزانيه كما كنعرفوا جميعا تاثرت ديال الدوله، ولهذا راه كاين قانون لتعديله في الغالب ان شاء الله غيصدق عليه المجلس الوزاري والمجلس الحكومي وغيجي البرلمان الاسبوع المقبل، نتمنى ذلك. قانون لتعديله لانه ميزانيه الدوله تاثرت، كذلك ميزانيه الجامعات تاثرت، وبالتالي كاين واحد العدد ديال المذكرات اللي كتنظم
هذه القضيه ديال الميزانيه. وهنا الحمد لله درنا بالتنسيق مع السيد العامل، لان المذكرات كلها تنص على التنسيق والتعاون من خلال وضع جداول يوقعها رؤساء الجماعات والساده العمال. يعني حددنا هذوك النفقات الضروريه، لانه النفقات الاجباريه راه واضحه في المذكره، ولكن النفقات الضروريه تمت المصادقه عليها. تمت المصادقه كذلك على الفائض الحقيقي اللي صدقنا عليه في الدوره ديال فبراير الماضي. نتمناو انه ندير واحد المجهود، لانه غيكون عندنا اشكال فيما يتعلق بالمداخل على مستوى الضريبه على القيمه المضافه، وغيكون عندنا مشكل كذلك على مستوى المداخل الذاتيه ديال الجماعه اللي انخفضت منذ شهر ابريل الماضي. نقدر نقول لك غير ابريل وربما حتى الاخر ديال مارس، ولكن اساسا ابريل وماي بدا واحد شويه الانتعاش من جديد. في شهر يونيو الماضي كان واحد الارتفاع يعني معتبر مقارنه مع الشهرين الماضيين، وهذا مؤشر ايجابي على انه ان شاء الله الحياه ستعود الى طبيعتها بشكل تدريجي. اكيد انه واحد العدد ديال القطاعات كتكون تاثرت، وهنا كنوهوا بالمجهود اللي دار كما قلت مره اخرى على المستوى المركزي، سواء خصوصا ما يتعلق بهذا الصندوق اللي يعني فك لنا واحد الاشكالات محليه من حيث المداخيل ديال المهنيين، لانه التجار تاثروا، المهنيين، الصناعات التقليديه، السياحه، مختلف اللي عندهم علاقه بمحطه الطرقيه، المرابط الجماعيه، كاع اللي كانوا خدامين هذوك المهن، يعني المهنيين بصفه عامه راه تاثرت مداخلهم خلال 3 شهور. جزء منهم راه تفك الحمد لله من خلال الصندوق، سواء اللي كانوا منخرطين في السي ان اس اس، ولا اللي عندهم راميد، ولا اللي كانوا يعني في قطاع غير مهيكل، بالاضافه الى التضامن اللي كان على مستوى واحد العدد ديال التدخلات الاجتماعيه من طرف واحد العدد من المؤسسات. الحمد لله نتمنوا، راه كتلاحظوا بان الحركيه في المدينه ملي جيتوا غتلاحظوا بان الحمد لله كاينه، يعني بدات كترجع بشكل تدريجي.